تذكرت ليل والسنين الخوالية وأياما لا نخشى على اللهو ناهية ويوم كظل الرمح كسرت ظله بليلة فلهاني وما كنت لاهيا بسندين لاحت نار ليلى وصحبتي بذات الغضا تج المطي النواجيا فقال بصير القوم ألمحت كوكبا بدا في سواد الليل فردا يمانيا فكنت مهب النار ليلى توقدت بعلي تسامى ضوءها فبدا ليا فليت ركاب القوم لم تقطع الغضا وليت الغضا ماشي الركاب لياليا فيا ليل كم من حاجة لي مهمة إذا جئتكم بالليل لم أدر ما هي خليلي إن لا تبكيان ألتمس خليلا إذا أنزفت دمعي بكاليا فما أشرف الأيفاء إلا صبابة ولا أنشد الأشعار إلا تداويا وقد يجمع الله الشتتين بعدما يظنان كل الظن أن لا تلاقيا لعلّه أقواما يقولون إننا وجدنا طوال الدهر للحب شافيا وعهد بليلى وهي ذات مؤصد ترد علينا بالعشي المواشية فشب بنو ليلى وشب بنو ابنها وأعلاق ليلى في فؤادي كما هي إذا ما جلسنا مجلسا نستلذه تواشوا بنا حتى أمل مكانيا سقى الله جرات لليلى تبعدت بهن النوى حيث اختلن المطاليا ولم ينسني ليلى افتقار ولا غنى ولا توبة حتى احتضنت السواريا ولا نسوة صبغنا كبداء جل عدن لتشبه ليلى ثم عرضناها ليا خليلي لا والله لا أملك الذي قضى الله في ليلى ولا ما قضى ليا قضاها لغيري وابتلاني بحبها فهل بشيء غير ليلى ابتلاني وخبرتماني أن تيماء منزل لليلى إذا ما الصيف ألقى المراسيا فهذه شعور الصيف عنا قد انقضت فما للنوى ترمي بليلى المراميا فلو أن واشم باليمامة داره ودار بأعلى حضرموت اهتدى ليا وماذا لهم لا أحسن الله حالهم من الحظ في تصريم ليلى حباليا وقد كنت أعلو حب ليلى فلم يزل بي النقد والإبرام حتى علانيا فيا رب سو الحب بيني وبينها يكون كفافا لا علي ولا ليا فما طلع النجم الذي يهتدى به ولا الصبح إلا هيج ذكرها ليا ولا صرت ميلا من دمشق ولا بدا سهيل لأهل الشام إلا بدا ليا ولا سميت عندي لا من سمية من الناس إلا بل دمعي ردائيا ولا هبت الريح الجنوب أرضها من الليل إلا بت للريح خانيا فإن تمنعوا ليلى وتحموا بلادها علي فلن تحموا علي القوافيا فأشهد عند الله أني أحبها فهذا لها عندي فما عندها ليا قد
وعد الله بالمعروف منها لغيرنا وبالشوق مني والغرام قضى ليا. وإن الذي أملت يا أم مالك أشاب فؤيدي واستهام فؤادي. أعد الليالي ليلة بعد ليلة وقد عشت دهرا لا أعد الليالي. وأخرج من بين البيوت لعلني أحدث عنك النفس بالليل خاليا. أراني إذا صليت يممت نحوها بوجهي وإن كان المصلى ورائيا. وما بي إشراق ولكن حبها وعظم الجوى أعي الطبيب المداوية. أحب من الأسماء ما وافق اسمها أو أشبهه أو كان منه مدانيا. خليلي ليلى أكبر الحاج والمنى فمن لي بليلى أو في من زالها بيا. لعمري لقد أبكيتني يا حمامة العقيق وأبكيت العيون البواقية. خليلي ما أرجو من العيش بعدما أرى حاجتي تشرى ولا تشترى لي. وتجرم ليلى ثم تزعم أنني سلوت ولا يخفى على الناس نبيا. فلم أرى مثلين خليلا لصبابة أشد على رغم الأعادي تصافيا. خليلان لا نرجو اللقاء ولا نرى خليلين إلا يرجوان تلاقيا. وإني لاستحييك أن تعرض المنى بوصلك أو أن تعرضي في المنى ليا. يقول أناس عل مجنون عامر يروم سلوا قلت أني لما بيا. بيا اليأس أو داء الهيام أصابني فإياك عني لا يكن بك ما بيا. إذا ما استطال الدهر يا أم مالك فشأن المنايا القاضيات وشانيا. إذا اكتحلت عيني بعينيك لم تزل بخير وجلت غمرة عن فؤادي. فأنت التي إن شئت أشقيت عيشتي وأنت التي إن شئت أنعمت باليا. وأنت التي ما من صديق ولا عدا يرى ندوة ما أبقيت إلا رثاليا. أمضروبة ليلى على أن أزورها ومتخذة ذنبا لها أن تراني. إذا سرت في الأرض الفضاء رأيتني أصانع رحلي أن يميل حيالي يمينا إذا كانت يمينا وإن تكن شمالا ينازعن الهوى عن شمالي. وإني لأستغش وما بي نغسة لعل خيالا منك يلقى خيالي. هي السحر إلا أن للسحر رقية وأني لا ألفي لها الظهر راقيا. إذا نحن أدلجنا وأنت أمامنا كفى لمطايانا بذكراك هاديا. زكت نار شوق في فؤادي فأصبحت لها وهج مستبرم في فؤادي. أنا أيها الرب اليمانون عرجوا علينا فقد أمسى هوانا يمانيا. أسائلكم هل سال نعمان بعدنا وحب إلينا بطن نعمان واديا. ألا يا حمام بطن نعمان اجتمى على الهوى لما تغنيتما ليا.
وأبكيت مالي وسط صحبي ولم أكن أبالي دموع العين لو كنت خاليا. ويا أيها الكمريتان تجاوبا بلحنيكما ثم اسجعا علانيا، فإن أنتما استطردتما أو أردتما لحاقا بأطلال الغضا فأتبعانيا. ألا ليت شعري مال ليلى وماليا، وما للصبا من بعد شيب علانيا. ألا أيها الواشب ليلى ألا ترى إلى من تشيها أو بمن جئت واشيا؟ لئن ضغن الأحباب يا أم مالك فما ضغن الحب الذي في فؤادي. فيا ربي إذا صيرت ليلى هي المنى فزني بعينيها كما زنتها لي، وإلا فبغضها إلي وأهلها، فإني بليلى قد لقيت الدواهية. على مثل ليلى يقتل المرء نفسه، وإن كنت من ليلى على اليأس طاوية. خليلي إن ضنوا بليلى فقربا لي النعش والأكفان واستغفر لي، وإن مت من داء الصبابة فأبلغ شبيهة ضوء الشمس مني سلامياً.